صراحة الله تشلط، لان الياس مالكي دابا راه كيمثل المغرب، مليون les abonnés واختار، ماشي هي 10000 K. الياس مالكي خصو يعرف هذه النقطة هذه، لان اي حاجة قالها راه تقدر ترجع ليلو. ولكن دابا هاد اللي كيقولوا لي على حسب التاكسي او زبل في شي تاكسيستات وعمم، هذيك ما كانش خصو يعملها. انا مؤخرا وقع لي واحد فلاش مع واحد التاكسي، كنت غندخل له في اللوري ديالو وما خليتش فيه، شبرت النمرة التاكسي، مشيت حتى النقابة التاكسيستا، عاود قلت نع الشيطان حرامي، ما خليتش فيه. ولكن دابا هو كان يقول مثلا واحد او لا عصبو شي واحد يشبر النمرة ديالو ويمشي يتشكى، اما باش تسب التاكسيستات كاملين مشكلة. وانا كنظن الله اعلم المغرب ولا السلطة ما شبروش على هذه النقطة هذه، راه كاين شي حاجات اخرين على داك الشيء ما خصكش تفوت قانون وما تبسلش بحال اللي كنقولوا. كاين حاجات كيميكوا عليهم وكاين حاجات يقولوا لك اجي هنا. هادشي اللي كيعجبني في المغرب، كيخليوك الحق الا فوتي frontière بزاف غيقولوا لك اجي، كيجمعوا لك كلشي، وديك الساعة راه ما تفك.